السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم خرجنا في زيارة ميدانية لمجمع حليب في سيدي معتمدية سيدي بوبكر، اللي هي كانت قبل تبع أم العرايس وتو ولت معتمدية وحدها من ولاية قفصة. اش معناتها مجمع يخدم بشكل عشوائي؟ يعني هو كان قبل مجمع وكانوا فيه زوز شركاء، وبعد ما تفهموش وسكر المجمع لسنوات عديدة. وقت اللي رجع يخدم رجع بدون إعلام، يعني ما جاش للإدارة راني استأنفت العمل. ولينا سمعنا بطبيعي، جاتنا معناتها إخبارية أكيد من المواطنين، وخرجنا على عين المكان سيدي بوبكر. اليوم باش تشوفوا معايا المجمع ذا، bon فيه معناتها نقد، فيه من نجم، فيه إخلالات وفيه حاجات باهية ما ننكرش، أما الإخلالات موجودة بكثرة. déjà احنا خلطنا على حلايبي هذايا يصب في يقبل في الحليب نتاعه. déjà هاكم تشوفوا في الفلتر اللي هو normalement يكون inox، هاكم تشوفوا حاطين طبة موف، ما فهمتش علاش طبة. هو حاول يقنعني قال لي الطبة تفلتري برشا، معناتها تخلي الوسخ. bon في كراس الشروط ما يلزمش تكون حتى نوع من قماش، يلزم يكون inox. Déjà هي تتسمى ذي اخلال معناتها بكراس الشروط. مش الكمية مش كبيرة بحكم هو مازال كي يرجع يخدم. هم يستقبلوا في 5000 إيتر حليب. شوفوا معايا déjà هاكم تشوفوا كي خلطت ما ثماش لا قطرة لا test لا حتى شيء. يا أخي وحدك تغسل، وحدك تغسل. ايوه. سخون الماء ولا بارد؟ سخون. باه. شفتوا، بالنسبة للغسلان راهو يلزم ب l'alcalin. Déjà ما ثمش حتى produit بحذاه يغسل بالماء، يلزم الحوض متاع الماء السخون والماء البارد معبين، ما فماش، فما حوض واحد متاع ماء سخون. Bon هي موجودة برشا إخلالات من حيث النظافة معناتها تاع الماعون. لهنا ال laboratoire فيه كان ال densimètre، هذاك ال densimètre وال test antibiotique اللي هو انا متاكدة ما همش يخدموا فيه، خاطر يشد شوية وقت ويضيع الحلايبي ويضيع ال technicien اللي يحب يخدم ويروح فيسع فيسع، معناتها مع 9 ل10 يكون كمل ça y est، عبى les citernes نتاع الحليب وروح على روحه. لهنايا خدم les tests antibiotique juste بحذايا لارضائي، معناتها لارضاء الادارة. كما شفتوا laboratoire كامل ما فيش كان test antibiotique، وفيه هاك ال densimètre هذاك اللي هو خدموها وقت اللي وصلت انا، يعني وقت اللي وصلت ما فماش حتى test في ال badine نتاع الحليب اللي في البرة، اللي في الكرهبه البرة déjà فارغ. اهم appareil في ال laboratoire نتاع مجمع الحليب اللي هي ال Lactoscan. Lactoscan وريتها لكم قبل في زيارة المجمع متاع حليب، هي تورينا الزبدة، تورينا نسبة الماء كان فيه ماء، تورينا نسبة البروتين في الحليب، القوة متاع الحليب، les composants ومكونات الحليب الكل تطلعها لك ال Lactoscan. ما فهمتش، غريبة لهنا مجمع ما فيش Lactoscan، c'est bizarre بصراحة. هاكم تشوفوا فيه ما فيه شيء، ما فيه شيء خلف ال densimètre هذيك ال densité متاع الحليب قريتها جت 30 ملي جرام، هي ال densité، باهية باهية بالكدا هكا هاو. Sinon ما فمش لا test acidité لا test alcool لا حتى شيء. هذا المخبر. هي الحليب معناتها مادة حساسة، مادة حساسة جدا، تي نخدموها ويا ربي خي ما destinée للعبد هي، من بعد في الاخر باش نكونسوموها انا وانت وانتي وبابا وامه وخالي وعمتي وجاري يا ربي يهدينا على بعضنا وكهو. لهنا تشوفوا في ال technicien déjà لا طبلية لا bottes لا tenue معناتها متاع laboratoire ومجمع حليب، déjà هذه إخلالات كبيرة كبيرة برشا. مولا الكرهبة اللي هو مولا الكرهبة ولا هو اللي يجيب في العينات ولا هو اللي يهز في العينات، المو دخلوا بعضهم. نلقى القطرة متاع ال bleu de bromocrésol اللي وريتها لكم في فيديو سابق، اللي هي تطلع لنا الحليب فريشك ولا بدا يروب. اذا كان بقت زرقاء يعني الحليب راهو فريشك، واذا كان بدت خضار يعني الحليب راهو بدت درجة الحموضة تطلع وبدا يروب. لهنا نلقاها محطوطة à côté، juste شفتها معبية الدبوزة ولا sinon ما همش يخدموا بها. كيف يبدا مولا المول déjà ماهوش واقف على مشروعه راهو ما تمشيش كيف ما هيك، ما تمشيش وما ينجحوش les techniciens هكا وحدهم، ما ينجحوش الخدمة. لهنا كم شفتوا الفلتر اللي عملوه كيفاش يصفي. هو مقتنع، قال لي لهنا راهو plus efficace من الفلتر متاع l'inox. هاكم تشوفوا اهوال واهوال راهي في الحليب كي تجي باش يتصفى التصفية الاولى. نعم سيرين. شوي بشوي بشوي. هنا شفتوا أول عملية normalement تصير، يجي technicien ويعمل القطرة الزرقاء في كل بيدون وحده باش يشوف est-ce que فريشك، est-ce que هذاك محلوب بكري برشا ينجم يبدا يروب. من بعدها يعمل بال densimètre في كل بيدون وحده. لهنا نلقى خدمة مخالفة تماما للي كنت نعرفه واللي خدمتها قبل. خذا lait de mélange معناتها يعني من كل بيدون خذا échantillon وخلطها كل في سطل ومشى باش يقيس ال densité نتاعه. يقيس ال densité ويعمل test antibiotique. هذايا بحضوري انا bien sûr، انا متاكدة كان ما جيتش لل visite اليوم ما يعملش حتى test ويعدي وتتعدى الحليب يمشي لل citerne. Déjà هاكم شفتوا الاخلالات وتنجموا تعملوا مقارنة بين المجمع اللي مشيت له اللي يخدم dans les normes والمجمع ذا. احنا في الاخر كادارة راه ماناش باش نحطوا العصا في العجلة ولا نقطعوا الارزاق. هذا déjà هي toute une chaîne معناتها من الفلاح للحلايبي المولا المجمع ل les techniciens. Le technicien هو اللي هنا un seul technicien اللي يخدم وفما اللي يغسل في البادين. Donc راهي حاله مواطن شغل وموجودة معناتها حاله ديار. ماهيش مهمة الادارة الانتاج الحيواني باش تقطع الارزاق ولا تقطع اقسام الناس، بالعكس. لهنايا قلنا له normalement، bien sûr هنا مول المول راه ماهوش موجود، كي سمع بينا جايين فصع. خلينا له message اللي هو يلزم يديكلاري اللي انا راني استأنفت النشاط نتاع الخدمة ونوتوله في مراسله اللي فما اخلالات موجودة. راهو حليب destiné للعبد quand même يلزم نعطوه اهميته، ماهوش n'importe quel produit هذا. حليب حاجة حساسة. Donc باش نوتو لها الاخلالات راهو ما فماش Lactoscan، ما فماش botte، ما فماش tablier، ما فماش الخدمة نتاع التحاليل ماهيش موجودة. C'est tout معناتها وقت خدمة الادارة راهي ماشية لمصلحة المواطن، ماهوش حطان عصا في العجلة وما هوش قطعا ارزاق كما قلت لكم. لهنا أنا نشوف فيها اللي يعمل فيه لهنا خدمة كلها زايدة زايدة في زايدة بصراحة. هنا نفس الخدمة عملها الحلايبي الأول، يعمل فيها الحلايبي الثاني. Bon. وصلت لنهاية الفيديو، ان شاء الله راهو عجبكم. ما تنسوش اللي شاف القناة متاعي لاول مرة يعمل s'abonner، وكان عجبكم الفيديو اعملوا j'aime. بالطبيعة نستنى اقتراحاتكم و les commentaires متاعكم. وتوصلت لاخر الفيديو، نخليكم ونقول لكم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.